الحاجة الشابة فيا هي بلي انا انسان ما نكومباريش روحي مع الناس. في الحومه يعيطوا لي الخلوي، شغل انا انسان vrai ما نديهاش فيهم و vrai. خوتي هاد السيد هو اللي بدا كل شيء. نقول لك صح، انا pour moi ما كاش contenu في تونس. علاش راك تزاق علينا؟ علاش ماكش حاط بزاف تاع vidéos؟ غادي تكمل فيه. تسمى انا غادي نريبونديك باللي واه، وشفتو كتبت في ال story. يعني ما يديرش شي راجل. هذيك. بلا ضحك، تقدر تعيش بلا ضحك، تعرف تروبريزونتي. هذا مول الفتنة. هذا قال لك باللي اللي ما يديرش فيديو كل يومين ماشي راجل. حبيت نوجه لك رسالة باللي درت اكبر غلطه في حياتك، parce que على بالي بلي انت راك تهضر على الشهر هذا، انا مانيش نهضر على شهر. I'm going far beyond that. Oh shit، صح لازم نديرو فيديو كل يومين حتى التالي تاع 2026. على بالي exactement واش غادي يصرى. نقرا anglais، هشام تقرا architecture، راك تشوف ال différence. انت الا تقرا باش تبلع وكاع. انا قرايه حبست معاها في ال lycée، عقلوا مليح على الوجه هذا. Bon خوتي، باش نمد لكم contexte، كاين واحد السيد اسمه اسامة، هاولي la photo تاعه، هو اللي بدا ال challenge هذا، راك شايف. والانسان هذا اللي اسمه هشام زاد طلع ال niveau وقال لك بلي اللي ما يديرهاش شي راجل، راك شايف. انا طاقاوني، انا كنت ساكت نشوف هكا ونقول سبحان الله، wow، عام complet وهما راقدين، سيمانه سيمانه وهذيك l'énergie تعاود تنطفى. على بالي على بالي. هكذا باش نسهلها عليكم، هذا عندنا انسان هنا ما يديرش بزاف تاع ال contenu، راك شايف، راه شغل ملاقي، راك فاهم، ما راهش يبوجي من بلاصتو وراه مستاغني في واحد البلاصة وما قدش avancer، راك شايف. Donc الاستمرارية vraiment مهمة بزاف، قادر تكون même اهم ال qualité تاع الفيديو اصلا. كل عام je pense من 2023 حاجة هكا يديروا واحد القعدة بين content creators تاع تلمسان ولا صناع المحتوى، malgré que ما كاش محتوى في تلمسان. اغلبية تاع الناس يديروا des vidéos، انا pour moi ماشي contenu، هذوك des vidéos راك تبوستيهم. في l'édition تاع 2024 كان عندي 500 followers، وتاع 2025 ما مشيت بصيب اللي كان عندي 2K، دروك عندي 12K. شوف انا بروغريسي وانا نطلعو، حدي روحك خو. غادي نشوفوا واش كاين تما، نشوف الاجواء، نشوف الاجواء، غادي نشوفوا العباد اللي كانوا تماك، نسقسيهم شوية تاع les questions. بالك انني رايح براي متعصب بلي ما كاش contenu في تلمسان، parce que نقول لك صح، انا pour moi ما كاش contenu في تلمسان. دروك رانا ماشيين لداليا Institut. اي مرة الكلاسه الاولى اللي نجيبك فيها تكون تاكل. انا وليت dégustateur. Dégustateur. Pour moi ماشي ما كاش contenu في تلمسان، كل واحد وال contenu تاعه. ما نقدرش نكونوا كاع كيف كيف، ما نقدرش نكونوا كاع صايد باس ولا كاع ياسين. كل واحد عنده type تاع contenu تاعه. علاش راك تزاق علينا؟ علاش ماكش حاط بزاف تاع les vidéos؟ قول لي واش هذا؟ شغل دروك نحطيت في situation، عندك شغل نعطيكم انتم ال variable décider في بلاصتي. تخدم 10 تاع les vidéos في النهار بصح قاعد تدخل فيهم دراهم، صحيح؟ هذه حاجة الاولى. الزوجة تخدم كاع les vidéos في النهار دخل دراهم بصح à long terme. حنا en tant que شعب normal تيجي نخمو في ال court terme et toujours كما ما نقلع نكري contenu، اي تجبدك هذيك العفسة تاع عندك des clients وتشوف عاوتاني كاين عفسه شغل كما حنا ال domaine تاعنا l'audiovisuel، شغل يدخلك ل des points اللي شغل impossible تخيل روحك كنت تمشي لهم. Exemple، نعطيك exemple، شغل كنا صغار كتبان لنا par exemple hôtel حاجة خشينه منا، ندخل الاوتيل بدراهمي شغل vraiment غادي نطول شغل باش نلايم هذيك الدراهم وندخل l'hôtel، parce que ماشي دراهم l'hôtel غاليين، mais شغل يوليو صايد دراهم اللي يدخلهم. دروك لا، كي تكون في l'audiovisuel عندك tournage في اوتيل صايب الجمعة الجاية، عندك par exemple تجي تولي يولي عندك accès ليه. راك فاهم؟ Donc هذه هي ال principe. الدراهم خاوتي يفرقوها. لا ماشي الدراهم. المهم ان شاء الله ال principe تاع هاد القعدة ديك شغل ماذا بيا الشبيبة انفلونسيونا comme moi par exemple سيد باست، comme moi هشام. المهم هذا هو اللي يديروا به الميم تاع جيبونا في التلفزيون. اه يا عند مو ساس السلام عليكم، نطلبوا بالسكنه. Donc ماذا بيا نتانفلونسا les gens اللي هم لهنا، ما شاء الله يكريو contenu vraiment شباب، وتا انا نقلع في ال contenu، toujours نقول نقلع وبالك pourquoi pas. سي هشام واش قال لي ما يبوطش بلي ما نمشي راجل. أنا غادي نحوس على راح برا. Est-ce que غادي تكمل فيه تاع تحط فيديو كل يومين ولا ما كاش منها كاع؟ قلت انا شغل انا في حياتي خصني نحط راسي في piège ونبلع على راسي باش نقدر ندير الحاجة. سما انا غادي نريبونديك باللي واه، وشفتو كتبت في story، هاك عاقل اش كتبت في يعني ما story. يديرش شي راجل. هذيك سما راني حاط راسي في situation تاع obligé نحط reel في النهار. هذه واش Minimum. كاع غير رمضان؟ Pour l'instant objectif تاع شهر. OK، انت اللي غادي ديرها شهر، غادي نديرها كاع حياتي. يا انت كي غادي تحبس نقول لك انت vraiment شي راجل. سما راك تشالنجي فيا. نهار راني شخصنها. سما راك شوف غادي نديرو شي objectif نيشان. OK. من هنا شهر اللي يوصل le plus de nombre d'abonnés. انت غادي دير. تقدر دير انا نحسن ندير يوتيوب، نبقى نديرها كل يومين. يوتيوب زعما خير، زعما ما نكذبش عليك، انا احترم يوتيوب بكل. تسمى normalement يوتيوب عنده double points عليه، right؟ اه، واعرة هذه. لا ما يهمناش ال nombre تاع les abonnés، المهم شحال تبوستي. بالتالي غادي نشوفوا شحال بوستي. نيشان، وماشي غير تبقاش دير لي ترند انا هذاك تاع اللوطو وتقول لي صايح الفيديو. و surtout qualité du contenu، c'est-à-dire l'information اللي تمدها ولا l'émotion اللي توصلها، ولا ماشي غير تبوستي باش تبوستي. صحيح، وري لهم شكون راه مور la scène. اي راه يلعب. هاي قلنا skin care routine تاع، قال لك la peau تاعك. قيام الليل. قيام هذه هي والله. نقدروا نعيشوا بلا ضحك، ما تقدرش تعيش بلا ضحك. نقدروا نعيشوا بلا contenu مليح، ما نقدروش نعيشوا بلا contenu ماشي مليح. مليح. ملاح ملاح. Voilà، donc نصيحه: just be yourself، كمل فيها، دير عفسه اللي تكون satisfait بها، اللي هضرتها دروك، خاص عفسه تريبريزونتيك و toujours تقول هذيك العفسة خلات impact. ماشي toujours راني نقول لكم هكا زعما تعليمي ولا même ضحك، c'est un impact positif. Donc toujours تخلي l'impact. انت انك داخل في challenge هذه تاع تحط فيديو كل يومين، ايش راك تقد هكا تجيب les idées بالخف؟ درك اليوم درت ثلاثة تاع les vidéos وايديتيتهم كامل، وغدوه فيديو اللي عليه فيديو اللي موراه فيديو. خويا. السلام عليكم. انت واش هذا دير لنا فيديو في العام؟ انا pour moi هذوك les vidéos ما نشوفوش des vidéos، كانوا bêta. Bêta. Bêta، كنت نتستي في روحي لا كنت نخدم contenu، mais مش عارف نحس روحي حشمان. تولي اليوم نسيت كتاب. انا اليوم راح نبدا. اليوم تولي. اليوم راح نبدا contenu باذن الله، وما خصنيش ندير وعود كيما لا غادي ندخلوا في politique نمشيو للحبس. المهم ما خصنيش ندير وعود وما نديرهمش، ما خصني نسكت نخدم. راك déjà تهدر كيش. Les idées كيفاش راهم يجوا جماعه، نريح مع راسي نبدي نتخايل، وحاجه بزاف راه معاونتني اللي هي les reels تاع انستا وتيك توك في ال domaine تاع اللي هو ال filmmaking والسينماتوغرافيا. حاجة بزاف راه معاونتني، شغل ندخل هكا نشوف des vidéos، des scènes هكا نسي نقلدهم، راك فاهم، que ce soit برا ولا لداخل ولا ما يهمش، انا l'essentiel نخرج l'idée تاعي. هاد الحاجة معاونتني بزاف. و des fois كاين واحد les idées ما يكونش فيهم هضره، انا ما نهضرش، ما نديرش voice over تاعي، des vidéos simples، ندير musique background نبوستيهم. وكاين des vidéos وين نحتاجوا هضره تاعي ولا يحتاجوا des scènes يكون فيهم شغل انا المشاهد كي شغل نعطيه هذاك الفيديو نوصل له احساس، ما نوصلهش فيديو، شغل نبيع له الاحساس ما نبيعلهش فيديو. هاد الحاجة بزاف تعاوني، وانا نصيحة اللي زعما نمدها لاي واحد وما نمدها لسيد باس parce que راه معايا في ال domaine وصوالح، هي انه go ahead، خدم. على بالي l'idée هي في الاول تجيك شوية صعيبة وصوالح، mais le fait انه تبدا وتبدي تخدم وصوالح، ça y est. درت بزاف. راك تفطر. هضرت بزاف، ما خليتهاش معايا. راك تفطر، لا لا، راك تفطر ولا لا؟ كيش درت ثلاثة تاع فيديو في النهار، راه يزعق، درت ثلاثة تاع فيديو في النهار، هذا من نيته، هذا مول الفتنه، هذا هو انا مول هو الأكبر. اللي انا هو زعما انا هو اللي درت انت الفتنه. هو اللي درت الفتنه. هذا بداها قال لك اللي ما يديرش فيديو مش كل يومين، عاود جا الاخر قال لك اللي ما يديرش فيديو ماشي راجل. لا. وايوا هذه كاع غادي يخسروا في التالي، غادي يحبسوا. زعما عندي مايك. L'idée جاتني، والله ما جاتني زعما que tant motivation ولا انا ça fait longtemps انا باغي نبدا contenu، بصح بغيت نخرج من ال comfort zone تاعي. قعدت نقول toujours خصني نحط فيديو parfait شباب بزاف، لقيت راسي ما باديش كاع. تسمى دروك هذه باش نحط فيديو شابه هذه غير ايفيتيها، نبدا نحط راه ماشي يجيب مايك تاعك. ديسيديت نكون انا، نكون قال انا اسمي اسامه، نكون اسامة اللي نعرفه انا. بالك ناس ما يعرفونيش، نولي نحط عفسه، ولي نحط عفسه بالك زعما ماشي توشي ناس ولا بصح شحال من واحد غادي يصيب راسه في بلاصتي انا، ما راش قادر يبدا contenu mais باغي يبدا contenu، راك فاهم. تسمى côté matériel ما عندكش matériel ولا ابدا وصاي. هذه هي زعما الكلمة اللي نقولها، ابداو وصاي، وان شاء الله ربي يوفق كاع الناس. وسيدو راه محبس يبدا. ريليف تاعي راه حطيت فيديو انا. حطيت فيديو تاع vlog هذاك. وغدا. انا توحشت les vidéos تاعك تاع كل يوم، دوك تاع علم النفس. ريق ريق ريليف تاعي. الله يرحمك. خاص ثاني يكون créatif، شغل يبوستي هكا غير باش يبوستي وصافي. كاين بزاف تاع الناس كنت تحسهم باللي راه واحد فيديو في الجاليري يبوستي وصار غير يبوستي. انا pour moi هذا انسان يبوستي les vidéos ماشي content creator، فاهم؟ وثاني حاجه، deuxième، شوف باللي ما كاش استمرارية هنا وما كاش شغل content creator اللي يحط في يوتيوب، يحط في انستا، يحط في تيك توك. يوتيوب ميت يوتيوب. انا بديت contenu على جال يوتيوب، ما كاش اللي على باله. Contenu انا بديت على جال يوتيوب، mais après j'ai décidé باللي وكان نكمل في اليوتيوب نسمح في قرايتي ونسمح في الشورت، نحبس كاع يوتيوب وحده ما دير والو. ان شاء الله حنا نكريو اليوتيوب، parce que هادي 5 ans 10 ans العرب ما كانش عندهم يوتيوب، كانوا هذا بندريطه ابو فله كاع دخلوها صحراء، دروك ناضت فيها الشجر. حنا الجزائر هكا مازال اليوتيوب مازال ينعدوا على يد وحده les youtubeurs algériens، surtout les youtubeurs اللي ملاح، parce que صعيبه. حاجة الاولى تاكل بزاف وقت و créativité. Donc ان شاء الله في ال futur يوتيوب يشوف شوية في الجزائر. ان شاء الله. حكايتها كاع. شركات ما يديروش فيه la pub. هذا ما كي ما يديروش فيه la pub، financièrement تكون عيان. financièrement انت تنفستي في بالك واحد شهر من حياتك، retour 20,000. donc ان شاء الله نتفائلوا خير في اليوتيوب الجزائري. ان شاء الله. تيمز. ويا وانت وراك مغبر، وراك السلام مغبر. عليكم. لا، هذا سؤال ماشي مليح خوتي، شرقبتني الحياة.